يا غريب كون أديب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ شو أخباركم؟ والله مشتاقين من زمان ما نشرت أي فيديو، والله ما أدري وين راح الإلهام هذا الصيف، بس أتوقع أنكم أيضا كنتم مشغولين بسفرياتكم الصيفية وما كان عندكم الوقت عشان تشوفون فيديوهاتي. أنا جدا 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 مبسوطة بأعداد الزوار والضيوف اللي جاوا إلى بيلاروسيا هذا الصيف، معظمهم كانوا متابعيني. أشكركم كثير للكلمات الجميلة واللطيفة عن الدولة وعن الخدمات التي نقدمها لكم. أكيد ليس بدون عدد قليل من غير الراضيين، لكن نحن مجرد بشر ولا نستطيع أن نوفر الأشياء غير الموجودة أو المتوفرة في المقام الأول في الدولة، فلذلك سامحونا، سوف نبذل جهودنا للتطوير المستمر والدائم. ايش الموضوع الحلو عندنا اليوم؟ العنصرية في بيلاروسيا. انا اتذكر انه في الفيديوهات السابقة انا قلت لكم انه العنصرية في بيلاروسيا غير موجودة نهائيا، بس واحد يعيش ويتعلم ويفهم انه احيانا يبالغ في الموضوع، وانا اعترف بذلك. انا فكرت شوي في الموضوع وحسيت انه حتى انا أعاني قليلا من العنصرية، نوع من العنصرية. قبل هذا أنا أريد أن أعطيكم النبذة التاريخية المختصرة عن بيلاروسيا، لا تمول الموضوع متعلق بالعنصرية مباشرة. Hey sisters! Hey teacher! Let's study America! فيبدأ تاريخ بيلاروسيا من القرن الحجري، وفيما بعد خلال تاريخ كامل كانت تنضم بيلاروسيا إلى عدة الدول والجنسيات، منها مثلا ليثوانيا خلال فترة الذوقية الليثوانية الكبرى، أو بولندا خلال فترة الكومنولث البولندي، وبعد ذلك روسيا، وفيما بعد تأثرت بالفرنسيين خلال الحرب العالمية الأولى، وبعد ذلك بألمان خلال الحرب العالمية الثانية. ولا نتكلم عن المنغول والتتار اللي هاجموا بيلاروسيا وروسيا في القرن 13 وتأثروا على يعني مظهرنا وأخلاقنا وتصرفاتنا كثير. فاستقلت بيلاروسيا فقط في عام 1991 بعد انهيار الاتحاد السوفيتي. هل استقلت بالجد؟ هذا السؤال سوف نناقش في الفيديو الثاني وليس في هذا الفيديو. وعندي سؤال ثاني لكم، بعد كل هذه المراحل التاريخية هل نحن بيلاروسيين بالجد نحس أنفسنا كأننا بيلاروسيين، كأننا أمة حقيقية، كأننا عندنا عرق معين وبارز؟ من الواضح أنه لا، لأنه حتى اللغة البيلاروسية لا نتكلم بها ونقرأها أصلا بصعوبة. كيف ممكن للشعب الذي ليس لديه الانتماء الوطني الواضح أن يكون عنصري؟ نحن مظلومين من بداية مرحلة السياسة الدولية، فمن الطبيعي جدا أن نحترم جميع الجنسيات والأديان، لأنه نحن كنا مرتبطين بها طول الوقت بشكل دائم. وأرجوكم أن لا تقارنون بروسيا، لأن الروس يعتبرون أنفسهم الدولة العظمى مثل الفرنسيين أو بريطانيين. نحن لسنا هكذا. بس دقيقة، مش كل روس متكبرين ومش جميع بيلاروسيين ملائكة، نحن نتكلم بشكل عام. فبالتأكيد كما نقول في بيلاروسيا وروسيا حتى العاصي مرة واحدة في السنة يطلق النار.
فمن السخيف أن تتوقع أن تجون إلى أي دولة في العالم وتتوقعون أنه ما راح تلتقون أي متخلف أو مجنون اللي حتى يرفض أن يأكل أو يشرب إشي لونه شوية أكثر سمارة من الثلج بعد سقوطه من السماء. فموضوع هذول المجانين ما يستاهل النقاش مع الناس المثقفين مثلكم، لذلك نخليهم. الشيء اللي يسبب العنصرية ويزعجني شخصيا بشكل غير طبيعي هذول الزوار، هذول الهمجيين اللي يجون إلى الدولة الجديدة أجنبية بعيدة عن ثقافتهم ويجيبون ثقافتهم إلى هذه الدولة، ينسون عن القواعد وقوانين. نقدر نقول أنهم يجبرون ثقافتهم على الشعب اللي كان في استضافتهم. عن ماذا أتكلم؟ أتكلم عن بعض الأشخاص وليس كله من الدول المسلمة المختلفة مثل شيشان أو داغستان، الذين مثلا عند عيد الأضحى يذبحون الخروف وسط الشارع الرئيسي في المدينة الكبيرة. هذا ما أخذي بعين الاعتبار أنه هذا الشيء ممنوع في بيلاروسيا، وتستطيع أن تذبح الحيوان فقط في مكان مختص أو مخفي تماما، مثلا مع فنس جدا عالي عشان ولا أحد يشوف، لأنه ناس غير متعودين على هذا الشيء وأطفال يخافون ويضطربون نفسيا. أو الأشخاص اللي يجون عندنا مع فكرة أنه كل البنات هنا بالفلوس ويبدأون الكلام بسؤال كم؟ هذه هي الأسباب التي تسبب العنصرية، وليس حجاب أو نقاب، وليس الصلاة في الحديقة، وليس لون بشرتكم. كل هذا الصراحة ما يهمنا، مسلم مسيحي أصلا ما نهتم بالأديان، احترام الثقافة هذا مهم. السؤال للنساء: هل تكرهون هذول البنات من روسيا بيلاروسيا أوكرانيا الجنسيات الأخرى اللي تيجي إلى دولتكم المسلمة وتلبس الملابس القصير مفتوح وتغري رجالكم وانت حبيبتي لابس نقاب ملابس مثل هذا؟ هل تزعجك هذا الشيء؟ مثلا أنا منزعجة من هذا الشيء لما أجي مثلا إلى أفضح مثال إلى دبي وأشوف كذا مناظر. أنا حاليا في دولتي وهذا الشيء جدا مقبول، فأنا مثلكم ما أحب مثل هذه التصرفات. جيت إلى دولة مسلمة البسي طويل. فأنا أشكركم كثير لمشاهدة هذا الفيديو للنهاية. إن شاء الله ما زعلتم مني، إن شاء الله فهمتوا فكرتي. أريد أن أنتهي هذا الفيديو بالكلام الجميل اللي ما أقدر أحفظه. الناس كلها لا تشبه بعض، هناك الجيد وهناك السيء، فدعونا لا نحكم عن بلد أو شعب من خلال التصرف كم شخصية، إن كان من طرفنا أو طرفنا. وفيكم البركة. لا تنسوا السبسكرايب واللايك، وأشوفكم قريبا، ومع السلامة.